السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. التوائم هي معجزة وراثية رائعة لا نهاية لها، فإن أوجه التشابه والتعقيد بين التوائم هي شيء أذهل العلماء على مر الأجيال، فقد يمشون على حد سواء وقد يتحدثون على حد سواء، وكثيرا ما يشبهون أنفسهم على حد سواء. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء لم تكن تعرفها عن التوائم. 10. التوائم المتطابقة. من المعروف أن التوائم المتطابقة لها نفس الحمض النووي، ومع ذلك هذا لا يعني بالضرورة أنها متشابهة بيولوجيا بكل معنى الكلمة. منذ الولادة يكون للتوائم المتماثلة بصمات مختلفة وأزرار بطن مختلفة، لكن مع تقدمهم في السن تتغير أجسامهم بشكل مستقل عن بعضها البعض. أحد الأمثلة على ذلك هو الرائحة الطبيعية التي ينتجها كل توأم. استخدمت دراسة أجريت في جمهورية التشيك 12 كلبا بوليسيا من الراعي الألماني من أعلى العيار لمعرفة ما إذا كانت الكلاب يمكنها التمييز بين التوائم المتماثلة. أخذ العلماء عينات رائحة من مجموعتين من التوائم المتماثلة ومجموعتين من التوائم المتماثلة من نفس الجنس، ثم وضع الباحثون عينات من زوج توائم فردي في تشكيلة من 7 احتمالات. في كل مرة نجح الكلب في مطابقة الرائحة الأصلية مع التوائم المقابل. نتيجة لذلك خلص العلماء إلى أن الرائحة الفطرية للتوائم المتطابقة ليست هي نفسها، قد يكون هذا نتيجة لعوامل بيئية مثل العدوى التي يمكن أن تغير رائحة الفرد. 9. التوائم شبه المتطابقة. التوائم المتطابقة هي نتيجة انقسام البويضة الملقحة إلى نصفين، ومع ذلك في حالات نادرة يمكن أن تنقسم البويضة قبل الإخصاب. فإذا قامت الحيوانات المنوية المنفصلة بتلقيح البويضات يعرف الأطفال الناتجون بالتوائم شبه المتطابقة. فعلى الرغم من أن انقسام البويضة يدل على توائم متطابقة، فإن الإخصاب المنفصل يعني أن التوائم إخوة. وفي حين أن التوائم المتطابقة تشارك حوالي 50% من الحمض النووي الخاص بهم، فإن التوائم شبه المتطابقة تشترك في حوالي 75%. وفي هذه الحالة فإن التوائم الناتجة ليست متطابقة تماما. 8. ولد ليكون اجتماعيا. وفقا لدراسة نشرت في المجلة العلمية بلوس وان، يبدأ التوائم في التفاعل عن قصد مع بعضهم البعض في حوالي 14 أسبوعا في الرحم. يميل التوائم إلى بعضهم البعض من أجل الراحة، ويضعان رأسهما بشكل فعال ضد الآخر، ويكون أكثر رقة حول المناطق الحساسة مثل العينين. لا تعمل هذه التفاعلات على تهدئة بعضهم البعض فحسب، بل تساعد أيضا التوائم على تطوير شكلهما الخاص من التواصل غير اللفظي. هذا الوقت الذي يقضي في مثل هذا الاتصال الوثيق يبني أيضا أساسا متينا لهذا الاتصال الجوهري الذي يبدو أن جميع التوائم يشاركونه. 7. معدل مواليد التوائم. أصبحت التوائم أكثر شيوعا في القرن 21، فبين عامي 1980 و2003 ارتفع معدل المواليد عند التوائم بنسبة 75%. وفي حين كان يعتقد في البداية أن زيادة استخدام عقاقير الخصوبة هي سبب هذا الارتفاع الحاد، فقد أظهرت دراسة أولية أجريت في عام 2006 أن النساء التي يشربن حليب البقر هم أكثر عرضة ب5 مرات لتلد توائم أكثر من نظرائهم. فالنساء اللائي يشربن حليب البقر لديهن مستويات أعلى من هرمون النمو، لأن المزارعين يستخدمون هذا الهرمون لتحفيز إنتاج الحليب في أبقارهم. الهرمون تعزز إطلاق بيضتين في نفس الوقت، وبالتالي فإن فرصة حمل توائم أخوية أكبر، ولكن ما زالت هذه دراسات أولية غير مؤكدة. 6. التوائم المرآة. يتطور حوالي ربع التوائم المتطابقة كصور مرآة لبعضها البعض،
يكون الانقسام متأخرا عن المعتاد حوالي أسبوع إلى أسبوعين بعد الإخصاب، ويتشكلان في مواجهة بعضهما البعض. نتيجة لذلك ينتهي بهما الأمر بأن يكونوا مرآة لبعضهما البعض. قد يكون أحدهما أيمن بينما الآخر أيسر، وستدور لفات شعرهم في اتجاهين متعاكسين، وقد يكون لديهم وحمات متطابقة على الجانبين المعاكسين من أجسادهم. وفي بعض الحالات النادرة والمتطرفة قد تعكس الأعضاء والهياكل الهيكلية للتوائم المرآة بعضها البعض. عادة بعد ولادة التوائم من نفس الجنس يتم اختبار الحمض النووي الخاص بهم لمعرفة ما إذا كانوا متطابقين أو أخويين، فيسمح هذا أيضا للأطباء باختبار مدى التشابه الجيني بين التوائم. ومع ذلك فقد لاحظ العلماء أن الحمض النووي هو نفسه في التوائم ذات الصورة المرآة، وبالتالي فإن الطريقة الوحيدة لتمييزهم عن بعضهم في وقت مبكر هي تدوين ميزاتهما العاكسة. 5. العمر الطويل لأمهات التوائم. قبل وسائل منع الحمل وعلاجات العقم تميل النساء اللواتي أنجبن توأمان بشكل طبيعي إلى إنجاب المزيد من الأطفال. حدد الباحثون في جامعة يوتا هذا الارتباط وغيره من الارتباطات في دراسة أجريت عام 2011 حول التوائم باستخدام قاعدة بيانات سكان ولاية يوتا. فقد قام الباحثون بسحب السجلات الصحية للأمهات من أوائل القرن التاسع عشر إلى السبعينيات، واكتشفوا أن أولئك الذين أنجبوا توائم عاشوا أطول من نظرائهم الذين أنجبوا أطفالا فرديين. افترض الباحثون أن الأمهات اللواتي يلدن توأمان لديهن جينات أقوى بشكل طبيعي تساهم في إطالة أعمارهن. وعلى الرغم من أن إنجاب التوائم لا يزيد بشكل مباشر من طول حياة المرأة، إلا أنه يمكن بالتأكيد أن يكون بمثابة علامة على الجينات القوية. بالإضافة إلى ذلك يعتقد أن التوائم هي طريقة التطور لتمرير جينات الأم بسرعة مضاعفة. 4. مضاعفات متعددة. بينما أصبحت المواليد التوائم أكثر انتشارا، ظلت معدلات المواليد التوائم المتطابقة ثابتة في جميع أنحاء العالم عند حوالي 4 لكل 1000 ولادة. لذا فإن التباين الكبير في معدلات المواليد التوائم بين المناطق ناتج عن زيادة المواليد الإخوة. هذا مهم لأن التوائم الأخوية يمكن أن تتوارث في العائلات، فبعض النساء لديهن استعداد وراثي لفرض التبويض. نتيجة لذلك تشتهر بعض المناطق بارتفاع معدلات المواليد التوائم، فبنين هي إحدى دول غرب أفريقيا وتحمل حاليا لقب أعلى معدل مواليد توائم بمتوسط 27 زوجا من التوائم لكل 1000 ولادة. وتأتي نيجيريا جارة بنين في المرتبة الثانية مع 19 زوجا من التوائم لكل 1000 ولادة. وقد يحدث هذا لأن هذه الدول تشكل جزءا كبيرا من موطن شعب اليوروبا الذين اشتهروا منذ فترة طويلة بمعدلات المواليد التوائم المرتفعة. وعلى الرغم من أن العلماء ما زالوا يحددون السبب الدقيق لهذه الظاهرة، إلا أنه يعتقد إلى حد كبير أن كل من النظام الغذائي وعلم الوراثة يلعبان دورا. 3. توائم تتعلم من بعضها البعض. مثلما يتعلم التوائم التواصل غير اللفظي في الرحم، فإنهم يفهمون التواصل اللفظي مع بعضهم البعض قبل أن يتمكنوا من التواصل مع العالم الأوسع. يتعلم جميع الأطفال التحدث من خلال التفاعل مع القائمين على رعايتهم، لكن التوائم لديهم ميزة إضافية تتمثل في تعلم التواصل من خلال الاستماع إلى بعضهم البعض. وهذا يعني أن التوائم الصغار غالبا ما يخطئون في نطق الأصوات التي يسمعونها. نتيجة لذلك يمكن فقط للتوائم أن ينسبوا المعنى بشكل بديهي إلى كلماتهم، مما يجعل الأمر يبدو وكأنهم يطورون لغة سرية بينهما. 2. المهارات المعرفية في الطفولة.
وجدت دراسة أجريت عام 1950 إلى عام 1954 على التوائم المولودين في إحدى المدن بالمملكة المتحدة أن التوائم كانوا أكثر عرضة للإصابة بنقص في التحدث في بداية الطفولة إلى منتصفها مقارنة بأقرانهما المنفردين. ووفقا لدراسة متابعة في إبرداين اسكتلندا فإن متوسط حاصل الذكاء لدى التوائم أقل ب7.4 نقطة من تلك الخاصة بالأفراد الفرديين في سن السابعة و5.5 نقطة أقل في سن التاسعة. أخذت هذه الدراسة التي شملت العديد من أشقاء التوائم في الاعتبار وعمر وصحة الأم ووقت الولادة وطول ووزن التوائم عند الولادة، وقد وجد أن التوائم الصغار يعانون من الكفاءة المعرفية مقارنة بنظرائهم الفرديين بسبب فترة حمل أقل ووزن أقل عند الولادة. ومع ذلك مع تقدم عمر التوائم سرعان ما استحوذت مهاراتهم المعرفية على مهارات أقرانهم. 1. أكثر من أبناء عمومة. عندما يتزوج توأم متطابق من زوج توأم متطابق ويكون لدى كلا الزوجين أطفال، يكون أطفالهم أبناء عمومة، ومع ذلك من الناحية الجينية فهم أيضا أشقاء. فإذا قام عالم بفحص الحمض النووي لكل طفل فلن يتمكن الباحث من تحديد الزوجين الذي ينتمي إليه الطفل، لأن كلا الزوجين لهما نفس الحمض النووي بالضبط، فالأطفال أبناء عمومة لأن الوالدين أشقاء. ونظرا لأن الوالدين شقيقان توأمان متماثلان فإن جينات الأطفال هي من نفس المجموعة الجينية بالضبط، لذا فإن جيناتهم متشابهة بنفس الطريقة التي يمتلك بها الأشقاء نفس الجينات. وهذا لا يعني أن الأطفال سيبدو متشابهين تماما، فسيكون لديهم نفس الفرصة في أن يظهروا مثل بعضهم البعض مثل الأشقاء العاديين أو حتى التوائم الأخوية. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.